حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جتكم بلعبة مبنية على قصة حقيقية، حتى اني كلش متحمسة وراح نلعبها سوية. okay هسه play. جيجي انت متحمس؟ يا رانيا اني كلش متحمس. okay جيجي، الصورة هسه بالساعة، صحيح هسه ب7 الصبح راح تصير، بس هاش قاعد يصير؟ okay رانيا انا قعدت من النوم، بس هسه ايش راح اسوي اني؟ جيجي هسه اني قاعد ابحث عن اخوي. اخوي وينه؟ okay لازم ابحث عنه بكل مكان. okay خل افتح هذه الباب. رانيا ايش هذا البيت ليش هيك مرعب واظلم؟ وجيجي ما اعرف، يمكن طفت الكهرباء. بس يلا okay لازم نجي من هذا الجو ونفتح الباب. يلا امشي رانيا، بس ماكو اي شيء مرعب هنا، صحيح هو اظلم بس يلا okay خلينا نستمر. اتوقع الطريق منا. يلا تعالي تعالي. okay جيجي okay. Find the power room، غرفة الطاقة. بس وين صاير رانيا هاي الغرفة؟ وجيجي تعال تعال اتصور منه. okay خلينا نفتح هذه الباب. okay هسه لازم هنا نشغل هذه مال الطاقة. ايوه اخيرا حتى تجي الكهرباء. تعال جيجي تعال. دقيقة دقيقة انا بدي اشغلها. يلا هسه انا جيت، هسه وين راح نروح؟ شوف اسمع جيجي، لازم نجي من هذه الجهة، بس انا بالبداية لازم ابحث عن اخوي، ما اعرف وين صار. okay اتصور هنا. تعال تعال، هنا اكو اثار اقدام. اثار اقدام راني، بس هذا الشيء مرعب هذا. okay من هنا بس حتى اثار باللون الاحمر. اي طبعا جيجي هذا الشيء كلش مرعب، حتى ما اعرف ايش صاير. okay اتصور الطريق منه. يلا تعال تعال جيجي اركض اركض. هسه انا جيت وراك، بس احنا وين جينا؟ دخلنا هاي مكانات التهوية. يلا okay خلينا نستمر. اي تعال جيجي فتحت البوابة. هسه شنو الغرفة؟ رانيا شنو قاعد يضحك هذا؟ وجيجي ما اعرف. okay هسه لازم نحاول نقفز هنا. وجيجي انا متت. هسه انا رجعت جيجي. يلا okay لازم اقفز هنا، بس هذا كلش خطر، لازم نقفز على السريع. okay بعد هذه لازم اقفز، وبعد هذه هم نقفز، وبعد هذه الجهة اللي وراها كل الزين. جيجي انت وينك؟ انت وراي مو صحيح؟ انتظري انتظري. وجيجي انا وين وقعت؟ لا لا مستحيل، شو هذا المكان المرعب حتى يدوخ. جيجي ساعدني. هاي وين اني؟ شو هذا المكان؟ okay اني وين؟ حتى ماكو اي احد هنا. okay لازم ابحث بكل مكان. هي وحتى جيجي ما موجود. جيجي وينك؟ وحتى ما اعرف وين جيجي راح. بس شنو؟ الصور لازم له طريق الصعود، واذا اصعد لازم اجيب صناديق. okay الصور منه. اي هذا جيجي. جيجي تعال تعال. يا سوني جيت. رانيا وين اني جيت لاي مكان؟ شوف اسمع جيجي، اني حتى ما قاعد افتهم شو هذا المكان، اني فجأة وقعت بماي حتى غرقت. بس يلا okay الصور هنا لازم نخلي هاي الصناديق حتى نقدر نصعد. صحيح اتوقع هنا. يلا okay هسه صحيح، بس هاي وين راح نصعد؟ والله المكان اظلم ومرعب. اي طبعا جيجي، وما اعرف شلون صاير. okay هسه راح اجي هنا واخلي بلوكي. بس جيجي اني حتى ما اعرف وين اخويا صار، اني بحثت عنه بكل مكان وهو اختفى. اختفى؟ بس هي صحيح اني بنفس الشيء. بس تعال تعال رانيا، okay وين راح ابحث صناديق؟ يا لقيت صندوق، يلا خل اخذه على السريع. شوف اسمع جيجي، لازم نسوي مثل الدرج حتى بعدين نقدر نصعد ونهرب من هذا المكان. yes انا كملت وخليت كل هذه الصناديق هنا. يلا تعال جيجي. رانيا انا ما قاعد اقدر اقفز. ولا لا جيجي ليش ما قاعد تقدر؟ تعال تعال. بس شنو هنا؟ okay لازم هنا اقفز، ولا بهذا المكان مرعب حتى كله اظلم. okay لازم اقفز، ولا مستحيل. ايوه اخيرا جيجي انت اجيت. شوف اسمع لازم نقفز على السريع، لان ما تعرف هذه اقل خطا راح نموت وما نطلع من هذا المكان. اي صحيح رانيا، بس تعال تعال انا قدرت اقفز. كل زين. والله هذا المكان كلش خطر. وجيجي okay لازم نعبره. بس شنو؟ وجيجي قاعد يضرب بالزجاج، ولا لا مستحيل، احتمال راح يقدر يطلع ويقتلنا. يلا رانيا تعاي تعاي. ياتي والله رانيا هذا مرعب وكلش عملاق. اي طبعا جيجي، بس همزي هو محبوس بهذا المكان حتى ما يقدر يطلع يواجهنا. بس okay صور الطريق من هذا الباب. شنو؟ Face your demons. جيجي هنا كاتب بوجه الشيطان او ما اعرف شنو. تعال وينك جيجي؟ يا ثانية جيت. رانيا هذا الشيء كلش خطر. يلا تعال تعال. كل الزين تعال استوصلت. بس جيجي اكو واحد قاعد يحكي يقول stupid fake وما اعرف شنو. جيجي هذا اخوي، تعال تعال. لا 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 لا، هاي شنو؟ لا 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 تعال جيجي. شوف اسمعني، لازم نهرب. okay خليني اخذ هذا المفتاح السريع. وجيجي هذا قاعد يركض ورانا. okay بس جيجي، رانيا قاعد يركض وراي، والله هذا كلش سريع. اسمع جيجي، حتى شكله كلش مرعب، حتى وجهه صار عنده شكلين. وابتعد، يلا ابتعد. okay يلا افتحي يا باب، يلا افتحي. ايوه اخيرا. رانيا انا قدرت اعبر. جيجي جوني فرحانه. بس جيجي ليش هيك اخوي شكله تغير؟ حتى شوف شكله كلش مرعب. صار اقول لك احتمال تحول وصار شرير. بس بعراني احنا وين راح نروح؟ شوف اسمع جيجي، لازم نقفز هنا مسافة عالية وبعدين نجيب هذا المكان. يلا تعال تعال. okay ولازم نجي هنا نقفز فوق السيارة وبعد هنا. جيجي يلا اتبعني اتبعني. okay بعد لازم اقفز هنا، بس ولو هذا كلش خطر، قاعد يطيرني مسافة كلش بعيدة، حتى بيت اخاف. رانيا سقطت ومتت. ولا لا جيجي انتبه انتبه. okay صح هي مسافة كلش بعيدة، بس لازم تكون كلش حذر. وبعدها وين راح اطير؟ okay اتصور لازم اطير هنا. اي هسه تقربت. وبعد لازم اقفز هنا حيل، بس هالمسافات كلش عالية، حتى ما اعرف شلون راح اوصل اني. وجيجي انا وقعت. ويلا okay لازم ارجع اكمل نفس الطريق. يلا جيجي خلنا نصعد. yes انا تقربت، اتصور انه هذه البوابة. رانيا انا وصلت البوابة. يلا جيجي خلنا ندخل هنا. بس هاي شنو؟ وين نزلنا؟ جيجي ما اعرف شو هذا المكان، حتى قاعد تمطر. ولاني وقعت. yes انا رجعت مع الطريق. شوف اسمع جيجي، اتصور الطريق منا ولازم نمشي على هذه الخشبة كل الزين. وبعد هذا الاتجاه. okay. يعني عبرت. يلا تعاي تعاي ويانا، هذا صديقنا. هلا يا صديق. طبعا جيجي، بس يلا okay سووا خطية، لان تعرف انه هذا المكان كلش خطر وكلش صعب، لازم نحاول نهرب على السريع. بس منين؟ منا او منا؟ رانيا انا ما اعرف، لازم نبحث. تعال خلينا نصعد على الجبل. يلا صعدي على هذا الرمل. اوه جيجي انا متت. يلا تعال جيجي، بس من الطريق، بس قاعد اشوف هذه الخشب لازم نقفز، لان انا ما اعرف بيها بسمار او ما اعرف شنو، احتمال نموت. يا رانيا بيها فخاخ. يلا هسه والله اني تدمجت. ويلا okay جيجي لازم تحاول تصعد. يلا جيجي وينك؟ تعال تعال. هسه انا جيت، والله كل ساعه قاعد اموت. يلا هسه انا جيت، يلا اقفز يا جيجي. هسه انا قفزت، بعدين والله لازم اكون كلش حذر. لا شوف اسمع جيجي، انا راح اصعد، بس هنا شنو؟ زجاجه، حتى الزجاج مكسور. okay هسه وصلت هنا. بس شو راح يصير هنا؟ حتى اكو خيوط عنكبوت، وهذا المكان كلش مرعب، حتى ما اعرف شو راح يصير. يلا جيجي تعال تعال، انا قاعد انتظرك. يلا تعال جيجي. بس ما اعرف شو هذا المكان. شنو؟ ولا لا مستحيل. يلا جيجي اركض. انا قاعد اركض وراي هذا. طبعا جيجي لازم نهرب باقصى سرعتنا. لا لا مستحيل، هذا قاعد يركض وراي. شوف اسمع جيجي، هذا عنكبوت كلش عملاق. okay لازم احاول اقفز على السريع. ولا متت. yes انا رجعت مرة ثانية، بس هذا المرعب ما رد يقضى علي، انا لازم اهرب على السريع. يلا okay خل اقفز. yes انا قفزت، مستحيل هالمرة خليه يتخلص مني. okay وبس هو كل السريع. جيت قاعد تركض جيجي. يا رنا انا قدرت اعبر. يلا okay نبقى شوية والصراحة راح اتخلص منه. okay هسه انا قفزت. ايوه اخيرا راح اقضي عليه وراح اتخلص منه. اوب wow. بس هو نزلت. يا رانيا انت جيتي. يلا خلينا نكمل ونقفز هنا. بس ما تدرين عبرت من مرة واحدة. جيجي ما عرفون ليش هيك خسرت. بس يلا okay هسه انا جيت هنا. بس شنو هذا؟ okay لا لا okay خليه يبتعد وبعد راح امشي اني. okay وجيجي انتظر انتظر. yes يلا انتي كل الزين، هسه لازم نقفز. انا قدرت اعبر. يلا تعاي، بس والله انتبهي انتبهي. جيجي هنا ايش قد اكو كمان كل شويه. بس شنو؟ فتحت الباب هنا. تعال جيجي من الطريق. كل الزين، يلا خلينا نركض. okay بعد من هذه الجهه وبعد من هذه الجهه. ايوه اخيرا جيجي، معقول راح نطلع من هذا المكان على السريع. يا رانيا واخيرا راح نخرج منه. يلا كلش جيجي شو هذا المكان المرعب؟ لا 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 مستحيل، اكيد احنا راح نموت. جيجي بوحة هنا موجود. هي يلا اطلع اطلع منه. رانيا انتبهي انتبهي. يلا تعاي تعاي، هسه لازم نعبر منه. okay يلا ابتعد ابتعد. ايوه اخيرا قدرت اعبر. بس جيجي شنو المكان؟ okay رانيا وين انا جيت؟ والله عبالك دخلت بالمراية. اي صح جيجي، هاي نفس لعبة المرآة. بس جيجي راني هناك قدم، تعاي، لازم نتبع اثار الاقدام ونعرف وين نروح. تعالي هنا بعدك اثار تعال. اقدام. تعال جيجي، اكو من هذه الجهة. بس يمكن احنا عرفنا الحل. جيجي تعال تعال. ياني شفتها، يلا خلينا نركض. إيه، كل زين. لا لا لا، غلط غلط. تعالي من رانيا، انا قدرت اوصل صحيح من الطريق. بس جيجي، شو هذا المكان المرعب؟ هذه طوبات. وجيجي ايش قاعد يصير؟ احنا ايش قاعد نشوف؟ راني ما عفوا، اني جيت والله حتى بديت ادوخ. وجيجي انا هم دخت. yes، انا رجعت من نفس الطريق، بس هالمرة لازم اكون حذرة ولازم اعبر على السريع. يلا okay جيجي، انت وينك؟ يعني وراك قاعد اركض. يعفي عليك جيجي. يعني اني اصلا صرت محترف، صحيح اول ما بديت noob بس هسه تحسنت. كل زين. okay لازم نعبر منه ولازم ابد ما اوصل يم هذه الكرات العملاقة. okay صحيح، يلا جيجي اركض اركض. بس انا ليش جيجي حتى قاعد امشي بطيء؟ okay جيجي الصور احنا عبرناها. قاعد ننزل. okay اقفز يا جيجي، بس هاي وين جينا؟ والله عبالك كهف وما اعرف شنو هذا المكان. وجيجي هذه هنا متحركة. okay لازم اجينا. واني هم وقعت. yes، انا رجعت من نفس الطريق، بس هالمرة أنا لازم اقفز. okay ولازم اجي هنا. إيه هسه صحيح. جيجي معقول انت عبرتني واني بعدني؟ رانيا اصلا انا وين عبرت اصلا ما اعرف اني وين. وجيجي ولعد انا جيت وراك، يمكن الطريق غلط. بس شنو؟ سبونج بوب. ولا مستحيل، شلون تقربت انا من سبونج بوب؟ وبس حتى متت. yes انا وصلت جيجي، وبس يلا okay. رانيا صار لي ساعة انتظرك. وجيجي بس ولا هذا كله الصعب. يلا okay هسه من راح اجي. okay لازم اقفز هنا. صح جيجي هسه طريقنا صحيح. بس شنو هاي ليش قاعد تفتر؟ يلا يلا بس وين راح نروح؟ وجيجي تعال تعال هنا الدرج. okay هسه احنا صعدت الدرج. okay بعد راح اقفز هنا. جيجي قاعد اشوف هاي المرحلة كلها صعبة. okay لازم نقفز هنا، وبعدها وين راح اروح؟ اصور من الطريق كل الزين. وبعدها راح اجي هم هنا واقفز. وجيجي قاعد اشوف، وبعد راح نجي على الدرج. ايوه اخيرا انا قدرت اعبر. قدرت تعبر. هسه وين؟ تعال جيجي السلق السلق، لازم نتسلق على السريع. هسه احنا داخل انابيب عملاقة. بس okay يلا خلينا نستعجل. اتوقع يمكن احنا راح نفوز، يمكن صحيح. جيجي لا مستحيل، والله نجي من جديد. وجيجي هذا كلش عملاق، اكيد راح نموت. يلا okay خل اقفز خل اقفز. بس من راح اجي من راح اجي، وحتى ما اعرف الطريق. اتصور منه راح اقفز هنا وبعد هنا. وجيجي هذا كلش تقرب علي. yes انا رجعت مرة ثانية، وبس امجه هذا العنكبوت العملاق، وهذا كلش خطر. يلا okay خل احاول اركض على السريع. يلا اركض روني اركض اركضي. okay هسه وين راح اروح؟ لازم اقفز هنا واقفز هنا. okay ولا حتى المكان اظلم وكل شيء ما قاعد اشوف. ايوه اخيرا الصورة انا ابتعدت.